عيد الحب تحتفل به ولا تعتبره مناسبة دخيله علينا ومش متاعنا؟ والله شو نقول لك، هي دخيله علينا، اما احنا نسي نحبوا الكادويت، معناتها عادي، عرفتك تحسنا OK دخيله، اما كي باش يجيب cadeau ولا ماشي حويجه صحيت، ولا باش يهزني restaurant يعشيني ولا حاجه، ما يسالش، معناتها ما نقولش صحيت exactement. لا، نحتفلوا بها عادي يعني. انا مو تونسي، انا جزائري، جيت هون على طبيب، نحتفل بها عادي. دخيل علينا بصراحه، بصراحة دخيل علينا، خاتتنا مش متاعنا. في السنوات الاخيرة ولينا نشوفوا ياسر احتفالات به. اللي عنده بنت عمي يعمل اللي يحبه، اللي عنده هو يمشي يعمل هكا جمله. انا خاتتني يعني. انا حتى المراة معايا ما نعرفوش هذا، كبرنا بالشيء هذاك نحن معناتها. عمركم ما احتفلتوا به؟ لا، ما احتفلتش به انا، بابا احتفل به، بابا ولا جد احتفل به، ما احتفل به حد، فهمني، ما احتفل به حد، ما نحتفلوش به. بعد كل واحد وكيفاش، من بعد فما ناس عملوا، فما ليش يحتفلوا به البرا، نشوف يحتفلوا به، حتى البرا ما عادش يحتفلوا به. نحن نعيشوا في نيس ما عادش يحتفلوا به، ما نسمعش به انا Saint-Valentin، ما نسمعش به، ما نسمعش به. انتم تبارك الله صغار normalement. لا لا، نحن عروبي، نحن قدم على الاخر. لا، نحن حومه، نحن واحد خدتنا يعني. ما تحتفلوش، تقول لك جيب لي دبدوب احمر و parfum و cadeau؟ نجيب لها كادوات العام على طول، نحن كادوات العام على طول، نحن معناتها وقت اللي نقلق نجيب لها cadeau، يجيب لي cadeau، تشري لي حاجة عادية، هذيك حاجة. ما نستناش المناسبات؟ لا، ما نستناش المناسبات، لا لا. حومه هي حاب نخدونا الجبل كيف كيف، ما نحتفلوش به شيء هذا. لا ماكش معربن على دبدوب معناتها؟ لا لا لا، دبدوب لا شيء، لا. دبدوب احمر مع البرد هذا توا ضربناه بالفل مدمس. فماش دبدوب، لا فماش. باش يجيب لك دبدوب ولا احمر؟ مش باش يجيب لي دبدوب، ما نحتفلوش به نحن جملة، خاطر هو c'est une fête commerciale initialement راه، donc الاكثرية، donc فاش قام التونسي باش يقعد يعني عام علاش يدور يستنى ce jour-là باش يعني يودي مرته ولا خطيبته ولا حتى امه يمكن، يعني حاجة c'est pas logique. كي تحب انسان تحبه على طول، donc كل يوم هو الحب تعبر عليه. باش ما نكذبش عليك نحتفلوا به كعائله معناتها، هكايا معناتها باش نقولوها واش معناتها الحب. ما هو حب راه مش كان ما بين ال couple، هو راه حب ما بين البو وصغاره، ما بين الام وولادها. الاولاد زاد لازم يتعلم كيفاش معناتها يتعامل مع ابوه مع امه بحب، معناتها في كل حاجة فما الحب. هو نحاول اني نحتفلوا به، مش ما نحتفلوش، كذبش عليك. monsieur c'est bon يحضر في ال cadeau؟ الله اعلم، الحقيقة انا ما نعملش عليها مشكلة كبيرة معناتها، حتى كان ما هديليش normal. لما عيد ميلادي هذيك حاجة لازم، هذيك ما لازموش ينساه. اما عيد الحب معناتها كان نتذكروا مرحبا، كان ما تذكروش نبدا في الليل زعما اليوم 14 راه شنو. اما حتى كان ما احترمي في الكلام. ايوا، حتى كان ما هداليش الحقيقة مش نعمل منها حكاية كبيرة، الحقيقة نتاع ربي، فهمت زعما. هاني قلت لك لا ولا لا. سيلوش يبات عند امه. لا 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 ولا لا. وانت ما هو في عيد الحب هو يهدي لك حاجة وانت تهدي له حاجة، هكا ولا؟ انت شنو برا؟ اللي والله هاني قلت لك ما حسيته اللي هو من الاول ما يهديش، donc نبدا نستنى وانا ما نهديلوش زاد رخيص، اما نعمل عشية مزيان هكا وكها معناتها pas plus، فهمت؟ تعملوا قاوق كيما نقولوا؟ مش قاوق الحقيقة، لا، هاوكا حاجة باهيه كيما العادة وكهو عادي معناتها، فهمت كيفاش؟ اما باش نعمل cadeau نعمل شمع وكل شيء الحقيقة لا، الحق نتاع ربي. ماشي قلوب حمراء هكا وشمع ونبيل ودنيا، لا لا. رومانسية لا. اما كان هو مرة عمل لي راني وليت كل عام نعمل له انا. يعني تسلم تستلم. صحيت. تكتك ياسر انت بدأ. باش نعمل لازمني هكا هاوش باش نعمله. شنو جايب لك cadeau عمناوي؟ cadeau عمناوي، ال cadeau عمناوي الوردة، وردة حمراء. وانت شنو شريتو؟ اش خذيت له انا، اش خذيت له؟ لا اله الا الله، لا اله الا والله نسيت. قول لي من الجماعة اللي ياخذوا. انا هكاك الواحد عرفت كذب صغرونه هكايا وفيه قلب. وسنايا عندكش فكرة هكا شو باش يشري لك؟ والله توا كنت في البنك ما نكذبش عليك، باش نجبد ال week-end نلقى شي حاجة هكا باش تاخذ له symbolique وكاهو معناتها juste. وهو هكا شمشمت شي نسنست شي باش تعرف شنو باش ياخذ. اكثر انا ولادي اكثر من راجلي راني نتلهى بيهم في الحكايات هذوما، نعمل لهم جو في الدار هكا نتلهى بيهم، هو الحق ما ينسانيش. ولا قدر الله ولا سمح الله مسكين سنة نسى وما جابلكش cadeau؟ لا عادي عادي عادي، فما حاجات اخرين. كي نقعدوا نتلموا ونعملوا قعدة مزيانه وعشاء باهي وكليمه حلوة، déjà عندي انا اكثر من الدنيا الكل. زعما؟ كاو. تعملوش عركه، تقول له شوف ما جبتش؟ لا لا لا. وعرعور مسيكه. هاكا باش نوريك اللي هو ماهوش l'essentiel معناتها primordial كيما يقولوا فيها، فهمت البازا؟ juste هكا نتاع مناسبة وكها. ما خممتش انك نهار تقولوا لا، نهار 14 فيفري نحب نحتفل كالناس؟ علاش النهار هذاك بالضبط؟ اعطيني مخك انت، علاش النهار هذاك بالضبط؟ عادي le 14، le 15، le 16، tous les jours. انا نحب tous les jours يعبر على الحب نتاعو، tu vois؟ donc فيش قام نستنى عام 14؟ c'est illogique. يعني انا كي شنو باش يتبدل عليك؟ باش يدخل بدبدوب كما قلت لي انت ولا ورده؟ دبدوب احمر في طوله. لا، في طوله، حتى في طولي normal يعني ما في الحوم نحبوا لي كراكوز، في الحوم انا. لا، normal. ما نسكن في جبل طلع دبدوب، دبدوب احمر. نسكن في جبل طلع دبدوب احمر. انا سالي يعني بيه. لا لا، ما نعملوش هذا. مولد، رمضان، العيد نتاعنا كذا، عاشوراء، المولد، صحيح حاجات نعرفوها معناتها هذه، Saint-Valentin و Noël، حتى في تونس ولا يحتفل بنويل توا. شريت cadeau ولا مازال؟ ايه، شريت. حاضر، امور واضحه؟ ايه، امور واضحه، شريت هنا في تونس. والخطيبه منين؟ من الجزائر. باش تروحي لها بيه قبل 14 فيفري؟ ايه، يعني هديه تونسية ومشان عيد الحب. يظهر لي باش تكون عندها بنه خاصه. ايوه، وهي وصلتني بالخصوص على تونس ومع الشامية التونسيه. قالت لك سنة اسمعني، عيد الحب وال cadeau يلزم يكون تونسي. ايه، لازم يكون تونسي ما دام انا متواجد في تونس. وانت عليك كنت تسمع الكلمة وتنفذ التعليمات. ايوه، obligé، هي المعلمه. قولي، عملنا شنو عطاتك هي؟ ساعه. جابت لك منقالة. ايه، ساعه. وانت شنو هديت لها؟ العام اللي فات طاقة تاع فضه، احنا امازيغ، الفضة يعني طاقم فضه. هكا حاولتي تفهم شنو باش يعمل، شنو برنامجه، طفي الضوء بالحق ولا لا؟ يطفي الضوء، هو في عيد ميلادي اصلا ويطفي الضوء لين نوصل في الاخر ونقول انا ظهر لي هذا هو، تلقاه مكفنوا ال cadeau، فهمت؟ فما بالك عيد الحب، هو حتى كي يعمل حاجة يطفي الضوء. اما عيد الحب الاكثرية، الحق نتاع ربي، الاكثرية مضمض عليه هنا من الاول معناتها. شنو هذا؟ لا لا، عيد الحب لا، الحقيقة في عيد الحب لا لا لا. الحقيقة قلبك راهو يدق، زعما يجيب، زعما لا؟ مش برشا، هاني قلت لك لا ولا شيء. en plus مالي جبت بنتي، بنتي جت le 13 février، donc ولينا هذيك عيد الحب معناتها انا نحن مش le 14 février، le 13 février c'est déjà نعملوا عيد ميلاد نتاعها، الجاتو، كل شيء. donc الحمد لله هذيك عيد الحب نتاعنا الحقيقة معناتها، الحمد لله. عملوا كيفاش احتفلتوا بيه؟ شنو عملتوا؟ عملناو عملنا هكا خبزه جاتو صغيرة وشوكولاته هكا قلوب وكل. زينتوا الدار؟ bon لا، الدار ما زيناش، juste بركة. لا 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 لا، juste حلو، شوية حلوى، شوية شوكولاته، هكا مشروبات هكا. مشروبات غازيه. عبارة مشروبات غازية بالطبيعه، مش حاجة اخرى. هدايا. وكاو الاولاد هكا، هما ولادي صغار معناتها، فهمت؟ مش فاهمين بالضبط شنو نقول لهم. هذايا عيد يحتفلوا بيه باش معناتها نجيب امي ساعات، مرا كبيرة معايا في الدار، هكا نقول لهم برا بوسوا ماماتكم، راهي تحبكم، انتم لازمكم تحبوها، لازمكم تلهوا بها، فهمت؟ هكا نوع نتاع relation معناتها اكثر منها. هو الحقيقة هو مش نتاعنا، اما احنا نسي نحبوا. نقول انت فرصة باش اي حاجة تذكرنا بانه راجلي يحبني وكل شيء، اكيد باش نبدا ماذا بيا، فهمت كيفاش؟ اما تحبوا ديما ولا كان في 14 فيفري؟ لا، ديما عدوى، شنو؟ راني نسال فيك. ليوا شنو كهواي. مش معناتها انت قاعدة normal ويعني تفرض عليه، خاطر توانسه، نساء توانسة يفرضوا، يقول لك لا، le 14 si me ramène pas nounours تصير فوضى. تعرف اللي فما علاقات نجم توفى نهار 14 فيفري؟ c'est ça le problème، معناتها انت يعني تربط العلاقة نتاعك الكل في جرة يعني نهار واحد. بالنسبة لنا احنا يعني توانسة ما عنده حتى يعني مهمة ولا حتى دخل، donc نشوفها حاجة غريبة عن الاخر بصراحه. كي نشوفها نقعد باهته، نشوف في توانسة يمشوا، OK c'est mignon، مو بعد نهار هذاك كهو، بعد ما عادش فما حتى شيء. يعني انا اعطيني كل يوم، tu vois، chaque petit jour. كل يوم. كل يوم، كل يوم بصراحه، ما كل يوم، chaque jour c'est une preuve d'amour، يعني tous les jours est une preuve. احنا déjà متوحشين العادات والتقاليد نتاعنا قبل، جدودنا، بياتنا، كيفاش كانوا يلبسوا، المشموم، الدنيا كذا. حشين الشيء ذاك. تو ما عادش، تو المراة شري لها sac Versace، شريوا لها تو mille et quelques، هذا اكثر من عيد الحب هذا. عندي اختي تعاركت هي وراجلها عمناول وجات لدارنا. عيد الحب؟ اي. على ال cadeau؟ اي، خاطر ما روحش وروح مخر ومعناتها ما عملهاش هكا حاجه، هما عرايس جدد عرفت. ولعت. ولعت في الليل، جات تجري، امي قالت هذه باز جات ما فما حاجة صارت معناها. قالت لك ليه ما روحش وما تلهيش بيا وما جابليش وما عبرنيش، donc انا مانيش باش نقعد له في الدار. اي بالحق فما des couples ياخذوا موقف منها الحكايه، ما نعرفش علاش، alors que فما حاجات اخرين اقوى من هكا، des relations اخرين ولا كلمة حلوة ولا كل عرفت. ممكن نحن مش من الجيل هذايا بالضبط، احنا بين لينا من الجيل القديم ولينا من الجيل الجديد عرفت. انا واحدة من الناس ناخذها بروح رياضية وكهو، معناتها نسي حتى هو نسي، انا هاني مذكره ونسيت انا، هو متذكر، ما نسينا، نسينا الزوز عادي. لانه احنا في بلادنا مستحقين نهار باش نعبروا فيه على محبتنا لبعضنا، ولا على طول العام يلزم؟ bien sûr يلزم على طول العام. واحد شنو باش يقول لك؟ معناتها لازم على طول العام. اما اسمعني، فما des hauts et des bas، ساعات لازمنا حاجة اللي تذكرنا احنا، شفت ندخلوا في الروتين التوانسه، لازمنا حاجة كلي هكا تذكرنا شويه، معناتها pourquoi pas، فهمت؟ وكهو معناتها ان شاء الله ربي، معناتها كيفاش نعرفش باش نقول، ان شاء الله ربي هكا يخلي تونس كلها حب، voilà. شو تحب تقول لزوجتك؟ نحبك برشا مثل ما يقولوا التوانسه. نقول له كل عام وانت الحب، ونهدي لك الاغنية نتاع شيرين وعبد شو اسمه الاخر مع مروان الخوري هكا، اللي هو كل عام وانت الحب. غنيها له. والله انا صوتي خايب راه في الاغنيه. شوي شوي. نغني. شوي شوي. كل عام وانت الحب هكا.